بطاطا مشوية متبلة بخلطة كتير طيبة مع حمص بطحينة home made. تعالوا شوفوا كيف حضرتها. أول شي عندي حبات بطاطا كتير صغار، غسلتن كتير منيح وشلت عنن كل الرمل لحتى يسهل عليكن انكن تشيلوا الرمل. نقعوها ربع ساعة بمي دافية، بعدين قطعتن كل حبة لأربع قطع، حطيتن بمي مغلية لمدة 7 دقايق. وأهم شي مع المي المغلية نعصر نص حبة حامض لحتى البطاطا تضل ماسكة على حالها وما تفرط. شلتن من المي بعد 7 دقايق، حطيتن على صينية، تبلتن بالبابريكا المدخنة والبابريكا الحلوة، زنجبيل بودرة وتوم بودرة وأوريجانو وحبق وملح، وأكيد زيت زيتون. زيت الزيتون هو يلي بيعطي البطاطا لون حلو، أو أي خضرة حتى عم تشوها هو بخليها تكون لونها حلو. خلطتن شوي وحطيتن بالفرن لمدة ربع ساعة من